السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم بإذن الله غنبداو حصة ديال مادة الفيزياء، درس travail et énergie cinétique السنة الأولى بكالوريا، خيار فرنسية. Le titre de ce cours travail et énergie cinétique، يعني الشغل والطاقة الحركية. فهاد الدرس غنتعرفوا على العلاقة ديال الشغل بالطاقة الحركية، مفهوم الطاقة الحركية، مبرهنات الطاقة الحركية. إذن كمثال الطاقة الحركية: immédiatement après son décollage, la navette spatiale reçoit une énergie cinétique croissante. Donc هاد المركبة الفضائية عند الانطلاق ديالها فهي تكتسب طاقة، reçoit une énergie cinétique، تكتسب طاقة اللي كتسمى طاقة حركية croissante، يعني هاد الطاقة تتزايد أثناء الحركة ديال هاد المركبة الفضائية. cette énergie dépend de la masse de la navette، يعني هاد الطاقة هادي كترتبط بالكتلة ديال هاد المركبة. alors c'est quoi cette énergie؟ qu'est-ce que l'énergie cinétique d'un corps solide؟ يعني ما هي هذه الطاقة؟ quelle relation a-t-elle avec le travail des forces exercées sur le mobile؟ شنو العلاقة ديال هاد الطاقة هادي بشغل القوة المطبقة على الجسم المتحرك؟ إذن كتعريف كبداية: l'énergie cinétique d'un corps solide. l'énergie cinétique d'un corps solide en translation، يعني في البداية غنتعرفوا على الطاقة الحركية في حالة الحركة في الإزاحة، يعني ماشي حركة دوران وإنما حركة إزاحة، ينتقل الجسم وفق حركة إزاحة. un système en mouvement possède de l'énergie. l'énergie due à la vitesse est appelée énergie cinétique، يعني أن الجسم أثناء حركته ملي كيكون كيتحرك فهو كيكتسب طاقة، يعني الجسم الساكن المتوقف الذي ليست له حركة فهو ليست له طاقة حركية. إذن هاد الطاقة الحركية هي ترتبط بحركة الجسم، يعني خاصو يكون كيتحرك، يعني الأجسام المتوقفة فهي ليست لها طاقة حركية. l'énergie due à la vitesse، يعني هاد الطاقة هادي فهي ترتبط بسرعة الجسم المتحرك، لذلك فهي تسمى طاقة حركية، يعني ترتبط بالحركة. الرمز ديالها سي EC. l'énergie cinétique dépend de la vitesse et de la masse du solide. إذن هاد الطاقة هادي ملي كيتحرك الجسم يعني فهو له سرعة، من طبيعة الحال له كتلة. إذن هاد الطاقة الحركية فهي ترتبط بهذين المقدارين اللي هي السرعة والكتلة ديال الجسم. كل ما كانت الكتلة ديال الجسم كبيرة كل ما كانت الطاقة الحركية غتكون عنده أكبر من الجسم اللي عنده كتلة أصغر، وكذلك بالنسبة للسرعة، يعني كل ما تحرك الجسم بسرعة أكبر كل ما اكتسب طاقة حركية أكبر. Pour un solide animé d'un mouvement de translation, tous les points du solide ont à chaque instant la même vitesse que le centre d'énergie G. يعني الجسم المتحرك خلال حركة الإزاحة جميع النقط اللي كتنتمي لهذا الجسم هذا فهي كتكون عندها نفس السرعة بحال مركز القصور ديال الجسم المتحرك، يعني جميع النقط اللي كتنتمي للجسم الصلب فهي تتحرك بنفس السرعة بحال المركز ديال القصور ديال الجسم. l'énergie cinétique EC d'un solide en mouvement de translation est donnée par la relation. إذن هاد الطاقة الحركية اللي عرفنا في الأول أنها كترتبط بالكتلة، كترتبط بسرعة الجسم، فهي عندها علاقة ما بين هاد المقدارين هادو بجوج اللي هما السرعة والكتلة، كنعرفوها بالعلاقة التالية اللي هي EC هو الرمز ديال الطاقة الحركية، الوحدة ديالها هي الجول، كتساوي 1/2 ام في او كاري. الام هي الكتلة ديال الجسم المتحرك، الوحدة ديالها الكيلوغرام، الوحدة العالمية الكيلوغرام. بالنسبة للسرعة الوحدة ديالها المتر بار سكوند. إذا العلاقة ديال الطاقة الحركية هاد العلاقة بها كنحسبوا الطاقة الحركية EC égale 1/2 m v au carré. Alors l'énergie cinétique d'un solide في le cas de rotation. l'énergie cinétique d'un solide en mouvement de rotation، يعني بالنسبة للإزاحة عرفنا الطاقة الحركية بهي
l'énergie cinétique est égale 1 demi mv au carré. في الحالة ديال الدوران، يعني العلاقة ديال الدوران تتختلف على العلاقة ديال الإزاحة. كيفاش كتعرف الطاقة الحركية؟ إذا l'énergie cinétique d'un solide en mouvement de rotation peut s'écrire sous la forme l'énergie cinétique égale 1 demi G delta oméga au carré. Alors pour 1 demi أنا غنديرو التوازن بيناتهم أو المقارنة بينات هاد العلاقتين بجوج. 1 demi 1 demi عندنا G delta في لو كا د الروتاسيون ما كنهضروش على الكتلة وإنما كنهضرو على لو مومون دينيرسي بالعربية، هو عزم القصور. يعني شنو هو المفهوم ديال هاد عزم القصور؟ هو عبارة عن ثابتة كيرتبط بها الجسم الصلب اللي عنده كتلة بطبيعة الحال. عزم القصور هو عبارة عن التوزيع ديال الكتلة ديال الجسم بالنسبة لمحور الدوران. كل جسم عنده عزم قصور خاص به كيتسمى جي دلتا. الوحدة ديال هاد الثابتة هادي اللي هي جي دلتا الكيلوغرام متر مربع. هذا فيما يخص الكتلة، يعني العلاقة الخاصة بالدوران كنعوضو الكتلة ام بجي دلتا بالمقارنة مع الحالة ديال الإزاحة. إذا جي دلتا هو عزم القصور الخاص بالجسم. أوميغا أو كاري، أوميغا هي السرعة الزاوية للجسم المتحرك وفق حركة الدوران. أوميغا أو كاري الوحدة ديالها راديان بار سكوند. إذا في الحالة ديال الإزاحة السرعة كنعبرو على السرعة بالسرعة الخطية، في الحالة ديال الدوران كنعبرو على السرعة بأوميغا اللي هي السرعة الزاوية. La grandeur G delta est appelée le moment d'inertie du corps par rapport à l'axe de rotation delta. هنا عندنا أمثلة، مجموعة من الأمثلة. ديك G delta كتعطى في المعطيات بالنسبة للتمارين التطبيقية. إذا هنا كمجموعة من الأمثلة لأجسام صلبة و G delta ديالها le moment d'inertie الخاص بها. عندنا دي تيج، سفار، سيلندر، كوكي، انو، بارتيكول. هادو مجموعة من الأمثلة على حسب محور الدوران فين كيمر الموضع ديالو. إذا في الحالة الأولى عندنا المحور الدوران كيمر من المركز، والحالة الثانية عندنا محور الدوران كيمر من الطرف. إذا هادو كمعطيات خاصة بالعزم قصور الجسم الصلب المتحرك وفق حالة دوران. إذا الفقرة الثانية في هذا الدرس هذا اللي هي تيوريم دو لينيرجي سينيتيك، اللي هي مبرهنة الطاقة الحركية. يعني شنو هو التعريف ديال هذه المبرهنة، شنو العلاقات اللي عندي في هذه المبرهنة. Dans un référentiel galilien, la variation de l'énergie cinétique اللي هي دلتا او سي. إذا التغير ديال الطاقة الحركية اللي كنرمزو ليه دائما التغير في الفيزياء كنرمزو ليه او في الكيمياء من طبيعة الحال كنرمزو ليه بالدلتا. دونك الدلتا سيتادير لا فارياسيون، يعني التغير. يعني كتكون عندي واحد الحالة بدئية وكنوصل لواحد الحالة نهائية، سي دلتا يعني التغير. دلتا او سي دان سوليد en translation ou bien en rotation d'un point A à un point B. donc la variation كيكون عندي الانتقال من واحد النقطة A l'autre point B من النقطة أخرى B est égal à la somme des travaux des forces qui lui sont appliquées. إذا العلاقة كتقول لنا بأنه كاين العلاقة ما بين التغير ديال الطاقة الحركية اللي هي دلتا او سي ديال الجسم الصلب مع الأشغال ديال القوى المطبقة على هذا الجسم. العلاقة شنو هي؟ دونك دلتا او سي سيتيغال او سي بي موان او سي ا. إذا في التغير دائما في الفيزياء أو الكيمياء تغير واحد المقدار فيزيائي كناخدو القيمة النهائية ناقص القيمة البدئية. إذا إلا كان التغير ما بين جوج نقطات اللي هما الأ والبي، دونك القيمة ديال او سي النهائية هي او سي بي ناقص او سي ان. دونك لينيرجي سينيتيك فينال موان لينيرجي سينيتيك انيسيال، يعني الطاقة الحركية النهائية ناقص الطاقة الحركية البدئية كتساوي. دونك هاد التغير ما بيناتهم بجوج شنو كيساوي؟ مجموع أشغال القوى المطبقة على الجسم الصلب. إذا الجسم الصلب ملي كيكون تيتحرك كتكون مطبقة عليه مجموعة من القوى اللي منها قوة الوزن،
قوة السطح اللي كيتحرك فوق منه الجسم، تقدر تكون قوة الخيط إلا كنا كنجرو داك الجسم بواسطة خيط. إذا هذه كلها مجموعة من القوى تسمى قوى خارجية مطبقة على الجسم الصلب. إذا المجموع ديال الأشغال هاد القوى هذه أثناء الانتقال من نقطة A إلى نقطة أخرى B كيساوي التغير ديال الطاقة الحركية ما بين هاد جوج نقطات. التغير ديال الطاقة الحركية ما بين هاد جوج نقطات كيفاش كنحسبوه؟ سي لينيرجي سينيتيك فينال اللي هي ECB ناقص لينيرجي سينيتيك انيسيال اللي هي ECA. إذا هاد التغير هذا كيساوي مجموع الأشغال ديال القوى المطبقة على الجسم خلال الانتقال من نقطة A إلى النقطة B. C'est la variation d'énergie cinétique finale moins initiale égale la somme du travail ou bien du travail de toutes les forces extérieures. Ça s'appelle le théorème de l'énergie cinétique اللي هي مبرهنة الطاقة الحركية. Remarque, c'est le travail des forces extérieures appliquées qui fait varier l'énergie cinétique de solide. إذا شنو اللي كيخلي أن الطاقة الحركية كتغير أثناء الحركة؟ وهما الأشغال ديال القوى المطبقة الخارجية على الجسم. On dit que le travail mécanique est un mode de transfert de l'énergie. إذا الشغل الميكانيكي أو بيان الشغل ديال القوة هو عبارة عن تحول أو تغير، يعني داك الشغل هذا كيتحول إلى طاقة أثناء الحركة. الشغل ديال القوى يتحول إلى طاقة تعتبر في هذه الحالة ديالنا اللي هي الطاقة الحركية. Si le travail des forces appliquées est moteur. دونك إلا كانت هاد القوى المطبقة على الجسم شغلها محرك، يعني الشغل بوزيتيف، يعني أن هاد القوى تحرك الجسم يعني ولا تقاوم الحركة. يعني إلا كان الشغل موجب supérieur de zéro alors في هاد الحالة كنقولوا بأن هاد القوى هادي تحرك الجسم. دونك في هاد لو كا لينيرجي سينيتيك دو سوليد اوغمونت، يعني الجسم محدو كيتحرك والطاقه الحركيه ديالو كتزيد اوغمونت. دونك لا فيتيس اوسي اوغمونت، يعني السرعه كتزيد الطاقه الحركيه كتزيد. الا كان لو كونترير سي لو ترافاي دي فورس ابليكي اي ريزيستون، يعني ديك القوى تقاوم الحركه، بحال مثلا المثال ديال الاحتكاك مع السطح. يعني الجسم المتحرك يتحرك فوق سطح أفقي مثلا باحتكاك. إذا ديك القوة ديال الاحتكاك فهي تقاوم الحركة، ما كتساعدش الجسم باش أنه يتحرك بسهولة، دونك تقاوم الحركة. إذا شغل هذيك القوة المطبقة من طرف السطح الأفقي فهي عبارة عن شغل مقاوم s'appelle le travail résistant. دونك في هذه الحالة هو مقاوم، بما أنه مقاوم alors le travail c'est négatif. إذا إلا كان مجموع القوى المطبقة أو عفوا مجموع أشغال القوى المطبقة على الجسم سالب، دونك في هذه الحالة الطاقة الحركية تنخفض، كتبقى الجسم غادي والطاقة ديالو كتنقص حتى في آخر المطاف كيتوقف، ما كيبقاش كيتحرك. دونك علاش؟ لأن السرعة كانت عندها واحد القيمة وبقات غادا وكتنقص حتى وصلت للصفر، دونك لا فيتيس ديمينو. إذا هذا هو التفسير ديال علاقة الطاقة الحركية بأشغال القوى المطبقة على الجسم.